بنتي. انا انت جننت سليم؟ سليم قوم قوم سليم هنا هيموتك. ها ها ايه يا حبيبتي مالك؟ في ايه؟ في حاجة؟ مين ده؟ قوم قوم هيموتك قوم. انت فاهم غلط. انا دلوقتي فهمت كل حاجة. هو ده اللي اتمنيتيه، ان نبقى خاين ونبقى انا وانتي زي بعض بكفة واحدة. قوم قوم امشي امشي من هنا امشي. سليم سليم جلال سليم سليم سليم. انا كنت بك بتعملوا ايه هنا؟ هنا في ايدي. امشي طلعوا برا برا برا. اخرجي برا. انت ظالم. خيانة؟ لا خيانة ايه؟ انا مش فاهمة حاجة. مش فاهمة عشان كدابة. انا؟ ايوه انتي. انا عمري ما عملت كده. كنت عند طارق اللي اجر الفيلا اللي قدامنا بتعملي ايه؟ جالك وقعد معاك للصبح بيعمل ايه؟ انت فاهم غلط. لا فاهم صح. انا شفت كل حاجة بعيني. شفت ايه؟ انت طبعا فكرتيني اني سافرت. ها انا ما سافرتش، انا خرجت من هنا رحت اجرت الشقة اللي قدامك. عارفة ليه؟ علشان اراقبك واشوف كنت بتعمل ايه من ورايا. انت كذاب. انت سافرت ومع ريهام. ريهام مين وبتاع مين؟ بطلي حوارات بقى وكد، بطلي كلام ملوش معنى. تعرفيه منين؟ معرفوش. كدابه. مش خرجتي معاه؟ مش جالك؟ مش رحتي له؟ ايوه لكن انت فاهم غلط، خليني اشرح لك. لا انا مش فاهم غلط. انا فاهم كل حاجه صح. انا عرفت كل حاجه. خلصت. زهقانة تعبانة شوية مش طايقة نفسك شوية تقولي لي انت خاين. كل ده عشان عايزة تطلعي وتروحي عند حبيب القلب. خالص والله ابدا ما حصلش. انت بتعملي عنده ايه؟ كنت بتقولي ايه؟ عاجبك في ايه؟ انت مجنون. لا مش مجنون. كان بيروح لك ويجي لك ليه؟ انطعي. والله ما حصل. انت كذاب ابعد عني. انا مش مجنون. انا مجنون عشان حبيتك. مجنون عشان صدقتك. مجنون عشان حبيتك. انا هقتلك. انا هقتلك. تعالي تعالي هموتك. والله العظيم كل اللي ده وهم. والله وهم. وهم ايه؟ أنا شفت كل حاجة بعيني. افتحي. والله مش صحيح. والله مش صحيح. وهم. اللي أنا شفته وهم صح. مش صحيح. كل اللي في دماغك مش صحيح. كذب. كذب. تعال يا خاينة. تعال يا أموتك. تعال يا أموتك. خاينة. كدابة. ابعد عني. تعالي. تعالي يا خاينة. تعالي تعالي. ايه قولي لي؟ ايه ما تعرفيهوش؟ ايه هو جاي بالصدفه؟ اصل الفيلا عندنا منفذه على الشارع، كل جاي ورايح بياخد استراحه عندنا. مش كده يا شمس الشموسه؟ انت تقصد ايه؟ انا مش فاهم حاجه. والله العظيم انت فاهم غلط.
كل اللي أعرفه عنه إنه هو جارنا، رحت زرته مرة، لكن هو ده كل اللي حصل. أنا أقول لك إيه اللي حصل. فهموني إيه اللي حصل، أنا مش فاهم حاجة. أنا فاهمك. لا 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 عملت ده ليه؟ لا لا ما تتجننش. لا لا ماليش في الكلاسيك يا شمس. ليه يا حبيبي؟ ده هيبقى يجنن عليك. ماشي عشان خاطرك البسه. مع اني بحس نفسي مخنوق فيها. بحبك. انا كمان. بس بخاف منك. ليه؟ عشان راجل يعني بتخون. ليه دايما الأفكار الوحشة مسيطرة عليكي؟ عشان دي مش أفكار، دي حقائق. وليه ما تقوليش إنها أوهام؟ ما أقدرش، عشان أنا عارفاك كويس وعارفة دماغك. أنت زعلت؟ آه زعلت. لما تفكيرك يبقى في كل ده لازم ازعل. انا واثقه فيك بس ما بثقش في الستات اللي انت بتقابلهم. يعني الستات هي اللي وحشه مش الرجاله؟ لا طبعا الستات غلابه، هو انتوا اللي شياطين. شياطين؟ شياطين اللي زينا بيموتوا في الملائكه اللي زيك.